بالأيام العادية كنا نسعل ونعطس على راحتنا بدون ما حدا ينتبه أصلا أنه نحن سعلنا لحتى يقلنا صحة، أو عطسنا لحتى يقلنا كمان صحة. مش مطلوب منهم، ولكن عم خبركن لدرجة أنه ما حدا كان يعطي للموضوع أهمية. بال2020 كل شخص بيسعل بكح كحة صغيرة بتلاقي الأنظار كلها توجهت له، وكأنه عمل شي عمل كتير كبير، ارتكب جرم. النظرات الحادة كأنه أخطأ خطيئة لا تغفر لعالم حتقرب تقتله. ايه، صرنا هيك بال2020 من بعد انتشار فيروس كورونا. السعلة والعطسة صارت بتخوف أكتر من أي شيء تاني حواليك، أكتر من الرصاصة ومن الحرب ومن غيره. نانسي عجرم كمان تعرضت لهيدا الموقف. لتعرفوا شو صار؟ احضروا الفيديو للآخر. بموقف ما بتنحسد عليه أبدا، الفنانة نانسي عجرم وخلال جلسة التصوير أصيبت خبيرة التجميل بسعال حاد. هيدا السعال لفت الفنانة نانسي عجرم وخلاها تعلق على الموضوع بطريقة فكاهية. ريتا بعد سعلة وحدة بتصير ترند على السوشيال ميديا. هالفيديو انتشر على السوشيال ميديا وعلق معجبين الفنانة نانسي عجرم، وتذكروا كيف الرعب عم بيصير من وراء السعلة ومن وراء العطسة يلي عم بتكون من عوارض فيروس كورونا. يذكر كمان أن الفنانة نانسي عجرم أنهت سنة 2020 بحفل أقامته بالقاهرة بمصر. هيدا كان موضوع الفيديو لليوم. تروني بفيديو جديد. معكم زهراء شرف الدين. باي باي.